عليكم شباب، مثل ما قلت لكم راح اصور لكم فيديو للدجاج. هذا طبعا اسباني، ما اعرف شو قال اسمه، احمر بدو orange ما ادري شنو. هذا بالوني هذا الدجاج. ما شاء الله عليه، كلش حلوات. بعد اكثر اثنين ديوشه، بس عندك هاي دجاجه اللي يعرف. هذا ديك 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 كله ديوشه والله، هذا كله ديوش. هاي دجاجه، هذا ديك ديك، هذاك ديك. شنو السالفه؟ 2 4 6 8 10 12 ديك دجاجتين. لاني ما اعرف كن بيها ديوش والله، ما ادري اذا بيها ديوش. لا ها هذاك شو اسمه، طاووس، طاووس الابيض. طبعا عليهم صوره. هذا عندهم هاي دجاجة العرب ودجاج الغاز والبش والمدري شنو. هذا طاووس طبعا، هذا الابيض. طبعا ذني مو للبيع يعني، حتى خاف واحد يسأل وهاي، لان هم يعني جانيهن يونسون عليه. ما شاء الله شوف عليه. يمكن قال لي 3 في حلة، و ذني البيضة 3 يمكن، ذني 3 البيض هذا مفحل همين. بس شو اسمه، ريشه مكسر يعني، راد له شوية وقت. ولو مكانه كبير يعني، مكانه كلش كبير. اصور لكم ذني شي بقية الدجاج. كمان شرب بوليسي. وعلى شو اسمه غربان طابة. شنو حاطنا؟ ها عمر؟ تدري تقتلني تتهدى. هذا الدجاج فراريش. فراريج اشكال، ورقيبه يسموه اشكال. لن طبعا عندنا فروخ موجودة. اكو فروخ؟ بالاخير. ساكو. دجاجنا. هاي ترتيب هاي كاركه واحده. هاي اللي خم كاركه، بس راح يطفى التليفون من كثر الحراره. هاي هم كاركه. هاي هم كاركه. يعني ترتيب كلش حلو عليه. هاي الكاركات مسويه يعني مال فرخات. شوف شلون ترتيب. هاي هم كاركه عنده. ها تقول له حيها. وهنا عنده مو عليه، اسمع صوته. شنو تقول له حيه. لان الفرخات طبعا وز، باط، دجاج، مال كوجين، ديوشه، كل شيء. وهنا خلي شيء. هاي هم هنا مسوي قفاصه هيك، بس ما خلي بيه شيء. هذا اعتقد مسويها مال بلابل يعني، مبنية مال بلابل. انا لو ما عندي شغل كان ضليت كم يوم هنا اتونست على التصوير، كل يومين اصور لكم شيء جديد، بس مشكلة نلتزم بالشغل. هذا نوع طبعا يختلف. مجع والله دوختوني. ما نسوي.